بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا سبحان الله. بسم ما شاء الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. ما شاء الله. بارك الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان
لا تنزيل لكلمات لا تنزيل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك لا تنزيل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك سبحان الله. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ثم فإن